السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كنشكركم بزاف البنات على التشجيعات ديالكم ولي ميساج ديالكم اللي كتخلوني. الله يجازيكم بخير. في هذا لا فيديو غادي نقدم لكم هذه الحلوى اقتصاديه في غير بجوج ديال البيضات وكاس ديال الزيت. صراحه كل وحده تقدر ديرها في البيت ديالها، كل السيده، وكنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه كتجي زوين بزاف. غير بالعجينه وحده خرجنا منها هكذا الاشكال ديال الكاطون، نوعوه بها الطبله ديالنا ديال الكوتي ولا جا عندنا الضياف. انا درت فيها الذوق ديال القهوه، نتوما تقدروا ديروا الكراميل ولا الحامض ولا المهم ولا الليمون، ولا ديروا واحد الساشي نتاع السكر نتاع الفاني. كل واحد يدير على حساب الذوق اللي كيعجبو. ما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو تضغطوا على زر الاعجاب، بارطاجيوه مع الاحباب والعائلات ديالكم باش تشجعونا، وخليكم معايا باش تعرفوا على المقادير ديال هذه الحلوى. على بركه الله غادي ندوزو للمقادير. عندي هنايا 3 ديال الكيسان عامرين مزيان ديال فرينه اللي هي 400 غرام. نقدروا نستعملوها كامله، نقدروا ما نستعملوهاش، ونقدروا نزيدوا. عندي 2 حبات ديال البيض، كاس ديال السكر، انا استعملت 150 غرام، كاس ديال الزيت، عندي هنايا ما كاملش نص كاس ديال الحليب اللي سخنته، وعندي هنايا واحد معلقه صغيره عامره مزيان ديال القهوه سريعه الذوبان. انا غادي نسم هذا الكاطو بالقهوه، نتوما تقدروا ديروا زعما اي حاجه اللي بغيتوها تنسموا بها هذا الكاطو. واحد الساشي نتاع الخميره نتاع الحلوى 11 غرام. وعلى بركه الله غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. غادي نجيب هذه القهوه، غادي نضيفها للحليب، بسم الله. وغادي نخليها حتى الاخر، عاد غادي نضيفها للخليط ديالنا باش هكذا تبرد لينا شويه. وهنايا غادي نديرو البيض، بسم الله، مع السكر. غادي نخلطهم مزيان. ما نساوش ديما قبصه ديال الملحه. وغادي نخلط بيدي، بسم الله. الخليط ديالنا كيجي بحال هكا، كيجي شويه جاري كيف ما كتلاحظوا، حيت غادي نديروها في لابوش، ضروري نخليوها شويه تكون جاريه. وهنايا لتحت غادي نحاول ندير شويه ديال هاد العجينه ديال الكاطو باش تشد ليا هذيك الورقه. وهنايا نديرو بحال هكا، بسم الله. المهم تقدروا تشكلوها كيف ما بغيتو، بحال الشكل ديال لي كلون. وهنايا كنحاولوا نقدو ليهم
بحال هكا. بغيتو ديروهم مدورين، ديرهم بحال هكا. كنحاولوا نضغطوه بيدينا بشويه بشويه. وعاوتاني الا بغيتو ديروهم شويه هكذا طوال كديروا بحال هكا. ومن الاحسن ديما الحلوه ديالنا تجينا صغيره، ما تكبروهمش. انا صراحه ما كتعجبنيش الحلوه اللي كتكون كبيره. ديروهم هاد دغيا زعما كتقادو الجناب ديالهم. بغيتي ديروا عاوتاني هاد الشكل. من بعد كتهزوه تقدروا ديروا اللوز ولا الكاوكاو. وانا غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل. ها هي الحلوه ديالنا بعد ما كملتها. دابا غادي نديها طيب ونتلاقاو من بعد. ها هو الشكل ديال الكاطو ديالنا بعد ما طيبته. دابا غادي نخليه حتى يبرد مزيان ونتلاقاو من بعد. ها هي الحلوه ديالنا بعد ما بردات. وانايا غادي نشكل شي وحدين غادي ندير فيهم الشوكولاط الابيض اللي خديت غير شويه ديال الشوكولاط الابيض درتها في الميكرووند حتى سخنتها بحال هكا. وشي وحدين غادي ندير فيهم هاد الشوكولاط الاسود، وشي وحدين راه غادي نديرهم بالكونفيتور وندير عليهم شويه ديال الكوك. غادي نقلب على شي وحدين هكذا يكونوا كبار باش غادي نلصقهم، عفوا صغار ماشي كبار، بحال هذا اللي غادي ندير فيه الكونفيتور. ندير بحال هادي. من بعد وعاوتاني من الجهه الاخرى. انا كيعجبني بزاف هذا الكاطو عادي يكون فيه الكونفيتور تكون الكوك. واللي غادي نديرو بالشوكولاط نقلب على شي وحده تكون كبيره غير هكذا باش نوريكم باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف. نديرو غير النص بحال هكا. تقدروا تضيفوا شويه ديال الكوك وحتى هي غادي نحطها هنايا. نشوف شي وحده عاوتاني تكون كبيره نديرها بالشوكولاط الابيض. انا عندي بنتي ما كتاكلش الشوكولاط الاسود، هادشي علاش استعملت الشوكولاط الابيض، ولكن راه الشوكولاط الاسود اللي زوين. ما هذا راه غير هذا ما غادي زعما ما غاديش نضيف ليها والو. حتى هادو نقلب غير شي وحده اللي كتكون بحال هكا.
المهم شي وحدين غادي نخليهم غير بحال هكا. نحيد هاد الزايد. وانا غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل. ها هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. كيف ما كتلاحظوا هنايا كاين شي وحدين اللي درت فيهم الشوكولاط الاسود واللي درت عليهم الشوكولاط الابيض. مقادير بسيطه، خرجت لينا واحد البلاطو هكذا زوين. ودغيا كتوجدوها. هنايا غنقطع لكم وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. صراحه راه كتجي زوينه بزاف. باقي هنايا عندي واحد بلاطو هكذا صغير. كنت بغيت هكذا نديرهم بجوج ولكن جاوني انا كبار. انا كتعجبني الحلوه كيف ما قلت لكم تكون صغيره. الحلوه راه ماشي ناكلو زعما باش نشبعو، غير هكذا ناكلو شويه د الحلوه وصافي. وما تنساوش الى عجبكم هاد الفيديو تضغطوا على زر الاعجاب وبارطاجيوه مع الاحباب والعائلات ديالكم. والسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.